السلام عليكم اخواتي، نتمنى انكم تكونوا بخير. اليوم في هذا الفيديو جبت لكم وصفه تاع ان كيك او الكات كار. يعني هذه الوصفه ما تحتاجش بزاف صوالح كبار. اولا قبل ما نبديو الوصفه طبعا نشعلوا الفور على درجه 180. اذا كان عندكم الفور تاعكم قوي مليح خلوه غير على درجه 180. الا كان عندكم يعني متوسط الحراره ما يسخنش بزاف ديروه على 200 درجه قبل ما تبداو الوصفه. رايحين نبديو هاد الوصفه على بركه الله. قلنا هاد الوصفه يعني رايحه نبديو ونقول لكم لي زانغريديون او ميم طون. عندنا حبه بيض، بسم الله. رايحين نضربوا هذيك الحبه تاع البيض هكذا. رايحين نديروا عليها 100 غرام نتاع سكر، 100 غرام دو سكر. نخلطوا هذا. رايحين نزيدوا عليها 75 غرام عفوا 75 مليلتر نتاع الحليب، ورايحين نزيدوا عليها كذلك 75 ملي غرام نتاع مليلتر عفوا نتاع الزيت. يعني قلنا 100 غرام نتاع سكر، 75 مليلتر نتاع الحليب، و75 مليلتر نتاع الزيت. نخلطوا هكذا ورايحين نزيدوا لا فانيل تاعنا. هاد الوصفه على حساب المول تاعكم. انا المول نتاعي تاع باش ندير هاد الكاتكا يعني صغير، يعني قللت من المقادير. نخلطوا مليح. اذا هنا خلطنا، قلنا نعاود لكم المقادير باسكو كنت غلطت في الاول. قلت لكم حبه بيض، 100 غرام دو سكر، 75 مليلتر نتاع الزيت، و 75 مليلتر نتاع الحليب، وحده لافاني. ونخلطوا مليح. رايحين نخلوا الخليط على جهه. رايحين نجيبوا وين رايحين نذوبوا الشوكولا. عندنا 100 غرام شوكولا نوار. رايحين نزيدوا عليها 100 مليلتر نتاع الحليب هكذا، ورايحين نزيدوا عليها واحد شويه تاع الزيت غير باش تعطينا تجي بريونت شويه هكا، نقولوا حوالي مغرف ونص كبيره تاع ماكله. رايحين نشعلوا عليها الغاز، نخلوها تذوب باش لو طون ما نجو حنا نكملوا لا غوسيت نتاعنا تكون هي دابت. باش نحطوها مع الكاتكار نتاعنا. رايحين نرجعوا لاغوسيت نتاعنا حنايا نكملوها كما قلت لكم. نخلطوا كيما هكا. رايحين نزيدوا الفرينه بشويه. هاد الكاتكار يجي شويه ثقيل، العجينه تاعها تجي شويه ثقيله على المادلين كيما هكا. نتوما كما قلت لكم الا عندكم لو مول تاع الكاتكار شويه كبير يعني ضاعفوا المقادير. كما انا الخماره نتاع الكاطو ما رايحاش ندير كاع لو باكي، رايحه ندير نص نتاع الباكي. رايحه نحلو الساشي تاع الخماره تاعنا. ورايحين هذا وين نضيفوه. يعني حاولوا تخلوها في النص، ما ديروش الباكي كلشي. ونخلطوا. قلت لكم خلوها شويه ثقيله على المادلين كما هكا.
نغطسو على الشوكولا تاعنا، يعني كيما هكذا خلوها شويه ثقيله على المادلين، وهكذا ونزيدوها شويه واحد المغرف ولا زوج ونخلطو مليح، يعني تجي شويه كيما قلت لكم ثقيله على المادلين، ما تجيش كيما جاريه كيما المادلين كيما هكذا. يعني هذه هي لاباط كيما هكذا تجي كيما هكذا. نخلوها على جهه لو طون ليت الشوكولا نتاعنا تذوب. رايحين نجيبوا الكاكاو نتاعنا، رايحين نديروا فيه شويه زيت كيما هكذا، ونديروا فيه شويه فرينه باش ما يلصقلكمش هذاك الكاكاو كيما هكذا، ونمسحوه بالبانسو كيما هكذا كيما هكذا. يعني مستحيل راح يلصق لكم الكاكاو كي ديروا هاد الزيت كيما هكذا والفرينه. راح نحطوا هذاك الخليط يعني كما قلت لكم العجينه شويه تجي قاصحه، يعني شويه ثقيله على المادلين. نحاول كاع نحي هذيك العجينه، نسقمو هكا هكذا. رايحين نجيبو هذيك الشوكولا تاعنا نسيو نخووها هكذا غير بالعقل، نحاولوا نديروها بالكيوردون هكذا. نسيو هكا نحلوها هكذا باش تدخل في الوسط شويه. وهكذا رايحين ندخلوها في الفور نتاعنا طيب، وكي طيب راني نرجع لكم. اذا ها هو الكيك نتاعي وجد.
كما قلت لكم كي ديروا في البلان تاعكم الزيت والفرينه ما رايحش يلصق، يعني ينزل بسهوله. رايحه نحطها هكذا في طبسي. زدت انا ذوبت شوكولا كما هكذا، يعني التزيين يبقى عندكم اختياري. هكذا كان عندي شويه تاع كاوكاو طحنته ونديروه اوتور كيما هكذا. ابخي نتوما تقدروا ديروا اي مكسرات كانت عندكم حاضره، او تخلوه في الشكل تاعه من خرجناه من الفور، الشكل تاعه تاع الاول. هذا رايحه نخليه ينشف ونرجع لكم باش نقص لكم اون بار باش تشوفوه كيفاش جا. يعني جد اقتصادي بحبه بيض نقدروا نديروا هذا الكيك ونفرحوا به ولادنا. اذا ها هو نتاعنا برد الكيك نتاعنا. كما قلت لكم انا زينته بالكاوكاو كان عندي، والشوكولا اللي كانت باقيه زدت ذوبتها كما وريتكم في الفيديو. رايحه نقص لكم اون بار. نحطها لكم في اذا ها هو الشكل النهائي نتاعه. نتمنى ان هذا الفيديو عجبكم، ونتلاقى معكم في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.